حتى أنت يا ممادي. كطعنة بروتوس ليوليوس قيصر طعن ممادي قائده كوندي بقلبه، فالحارس المخلص لم يعد كذلك، فقد بلغ سيل الزبا والقائد لم يعد يحتمل. فما الذي يحصل في غينيا؟ انقلاب جديد في القارة السمراء. رئيس غينيا يظهر في فيديو مصور وهو معتقل من قبل حرسه الخاص في إعلان رسمي لنهاية حكمه. غينيا كونكاري، الدولة الواقعة غرب إفريقيا، يحدها المحيط الأطلسي من الغرب، وتحيط بها دول مالي والسنغال وساحل العاج وليبيريا. عاشت أجواء مجنونة في الأيام الأخيرة بانقلاب تم بسرعة كبيرة، وفي لحظة مفاجئة أطيح بحكم ألفا كوندي صاحب 83 عاماً، المعارض القديم في غينيا والذي حكم عليه بالإعدام في السابق، لكنه في النهاية وصل للرئاسة عبر صناديق الاقتراع، حيث انتخب رئيساً عام 2010 وبات أول رئيس ينتخب بشكل ديمقراطي، وذلك بعد سنوات طويلة عاشتها غينيا تحت حكم الدكتاتوريات والحكم العسكري العنيف الذي أقصى الحياة السياسية وأدى لحالة اقتصادية مزرية، إلا أن الرئيس المنتخب سرعان ما تغير، فسريعاً بعد وصوله لسدة الحكم فرض كوندي قبضة أمنية شديدة وخنق المعارضة بشكل كبير، كما أنه رفض التخلي عن الحكم إطلاقاً حتى بعد وصوله لسن 83 عاماً. وللحفاظ على كرسيه عدل الدستور عام 2020 ليسمح له بالحصول على فترة رئاسية ثالثة، على الرغم من اجتياح الاحتجاجات بقوة، إلا أن كوندي قرر الاستمرار بالحكم وضرب الدستور بعرض الحائط. كوندي المتمسك بكرسيه لم يكن يعلم أنه هو من خط بيده نهاية حكمه، فعقب وصوله للرئاسة أسس قوات خاصة وضع على رأسها العقيد مامادي دومبويا، وهو الرجل ذاته الذي اقتحم قصر الرئيس واعتقله، ثم ظهر في بيان ليعلن إيقاف العمل بالدستور وإغلاق مؤسسات الدولة، معلناً سيطرته على البلاد بالكامل. فمن هو قائد الانقلاب السريع؟ مامادي دومبويا عقيد يحمل الجنسية الفرنسية، وهو في الواقع متزوج من مواطنة فرنسية أيضاً. عمل في الجيش الفرنسي لأكثر من 15 عاماً، وشارك في عمليات عسكرية في عدة دول منها أفغانستان وجيبوتي وجمهورية إفريقيا الوسطى، وخضع خلال تلك السنوات للعديد من التدريبات في فرنسا، كما خضع لدورة تدريبية خاصة في إسرائيل، وذلك ضمن مجموعة من نخبة المقاتلين، الأمر الذي سلط الأضواء عليه في غينيا. ففي العام 2012 استدعاه الرئيس كوندي للبلاد، وأوضحت بعض المصادر أن كوندي هو من جعل مامادي يقوم بكل تلك التدريبات، لأنه كان يهدف ليكون هو القائد للقوات الخاصة المعروفة باسم GPS، وهو ما حدث تماماً بعد عودته لغينيا، حيث تمت ترقيته لرتبة قائد كتيبة وتسلم قيادة القوات الخاصة، وذلك اعتماداً على خبرته الدولية ونجاحه الكبير في مهمات القيادة الخارجية. وفي العام 2019 منحه كوندي رتبة عقيد، وذلك في ترقية جديدة أوضحت حجم الثقة التي يتمتع بها مامادي. كما أظهرت تقارير عدة منح قوته أحدث الأسلحة والتقنيات، بالإضافة للصلاحيات الواسعة في البلاد، على الرغم من تبعيتها الكاملة لوزارة الدفاع، وهو الأمر الذي على ما يبدو لم يعجب مامادي. فمع أواخر العام الماضي ظهرت تقارير تشير لصراع يدور في القصر الرئاسي بين مامادي وكوندي، حيث طلب الأول بزيادة قوة ونفوذ كتيبته أكثر، وذلك على حساب وزارة الدفاع الغينية، وهو الأمر الذي رفضه كوندي بشكل قاطع. ارتفعت الإشاعات والتكهنات أكثر حول الصراع، حتى أشارت وسائل إعلام غينية إلى اعتقال مامادي، لكنه ظهر مع الرئيس كوندي بعد ذلك ليوقف كل التكهنات، إلا أنه في الواقع كان يجهز لما هو أكبر من المطالبات. فكوندي رغم كونه أول رئيس منتخب ونجح نوعاً ما بإنعاش الاقتصاد الغيني منذ وصوله، لكنه وجه أصواتاً معارضة كبيرة في الفترة الأخيرة، حيث اتهمت المعارضة بتوزيع ثروات البلاد على فئات معينة من الشعب وتقييده للحريات بشكل عام في الدولة، ما ساعد على تنفيذ انقلاب منسق ضده.
فالرجل الذي كان يعتقد أنه سيحميه للأبد غادر فيه دون تردد مع مجموعة من عناصره، حيث اقتحم ممادي القصر الرئاسي في 5 سبتمبر في وضح النهار ليعتقل الرئيس كوندي ويقوده إلى جبهة مجهولة، معلنا نهاية حكمه للأبد. ودخول البلاد في حقبة جديدة لم تعرف ملامحها حتى الآن، سوى أن قائد تلك الفترة سيكون غينياً فرنسي قاتل مع الفرنسيين وتدرب مع إسرائيل، ويعتبر من أمهر قادة القوات الخاصة حول العالم. فما الذي ينتظر غينيا بعد ذلك الانقلاب؟